وحليمة حليمة. نعم اخوي تشكين وتي صقعات اشتين قافة ويلي دارت شوها العروسة والعريس وبغيت ليهم عكية وعيطوا لي انا نقفها رجعه وكدية ماشي قالتك جابوا النقافة عورة قال لي عكر العروسة مشات عكرت العريس ويلي كما شتيت قالتك فاش لبست الدفينة واقيليه الدفينة لبستها العريس والكوستيم لبساتو العروسة قلت لهم دقة قالتك رخيصة جابوها ويلي ويلي رخيصة بالضحك دارت فيهم الضحك ودارت فيهم الشوها ويلي حباد الله ويلي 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 تي سكتي عليا ويلي على الطاهرة مسكينة دار الضحك في راسها وكو عيط لي انا نجيب ليها احسن نقافة كاينة في المغرب ويلي ورا انا فيت فيا تنقافيت ما تنساش فيا انا يا بنت دوار وباش فكرتني كي قلتي تجي اخوتي العروسة جعلها تعريس والعريس جعلها عروسة لبست الجاباطور العروسة ولبست القفتان للعريس بس كملتها وجملتها بغا دير التاج العروسة دارتو للعريس ويلي على شوها نايا ما بغيتها تشوها عندك انا بقات فيا طاهرة مسكينة على هاد المسخوطة اللي جايبين ليها النقافة عاورة ويا ترى هادشي اللي قلت ليك انا بغات تحولهم عقيلة ما العروسة تجعل العريس والعريس تجعل العروسة ويلي موضة جديد ويلي مشتيش العريس وعدت واحد شلاغم اخويتي عرفتي تشهيتهم نشدهم ونحكوا يمشي 12 عدية اخويتي شي 10 سنين ما بقيت حكيتهم بقوا يخرجوا ليا وشلاغم وكارضين كيش كبارة كيش نوالة وكو عطاو ليا واتر عرفتي كو عطاو ليا وانت علم فيه الحسانة قررت البابه من جدر للجدر ويدي عريسو داخل شلاغمو ومن يعياكل ياكل وكل شلاغمو ويلي باق ويلي على جيل عداك ويلي تشوفي بعدها تشتي على العريس وتشتي على العريس اللي شلاغمو اتاك اخوتي هذاك شلاغم راه ماشي نحكو بيه مع الطناط هذاك شلاغم اخوتي راه نشطبو بيه من الزري طيب واحد زريبة عدي ما قررت فيها شطابة مشي درت شلاغمو شاطبهم ليا حرشين تبارك الله تشطب ليا الزريبة من باب الجدر ومشتيش العروسة دير ليها واحد القنزيعة تاع الشعر هي شعرها تبارك الله شاد نوالة كشاد الريزو وكتير وكرد وزادوها شعر إلا ما شتيها عروسة تقول لي عشت على بيبط ولا عشت على موكا ولا عشت على الغراب سيري بيض فيه تقول لي جاتك راه دجاجة تخرج فيه البيض شوفي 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 ترى سمحي لي ترى ماشي عرس هادي راه الشوها شوها بالعلالي خاص مع شوف كيكي وخيخي وصافي تكمل القضية علاش كيجيب لي راسي وبقى نشوف العروس نشوف راسي انايا كيجيب لي راسي انا العروسة ماشي هي يا بنتي عمل معروض هاد ويلي انا طلعت غزالة عليها تبارك الله عليا خمسة وخمامس عليا شافني المملوكة ولا عاد بشرت حلوكة انا بالي راسي طلعت غزالة نعم اخويتي زينة دخلت عليك بالله تلقى زينة واخويتي لك تيتي زينة ما خليتي الخيب وعام تقول ده جرتي الخيب وعام وحاشك وباشك ياكل كل بعيش شاكو الناس مش حدك بزاف عليك انا نخلع عالية في الدار الخالية انا كرمة بكرموس يا كرمة بناموس كل زن فرمك راح نصدقوا هاد العرس وقال بينو قرح ويلي تتقي شحال فيك فزعي عب وحدك تقلقي زعما تقلقي زعما وبنادم تعرفي تقلقيه الدوي فيه تجا ما تبغيش بنادم يلحق معايا رحنا عضا حكم الضحك راه فيك ويلي نورا نعم اخويتي نعم كنسمع فيك نعم قولي ليا دقتي من الدجاج اللي حطوا لينا اخويتي ما عرفت واش دجاج وما عرفت واش جران واخويتي ما عرفت مين شده وما عرفت رجليه من كعلات وما عرفت الراس اللي عداه واخويتي كناكل كنقول واقيلا جران شويه كنعل الشيطان كنقول واقيلا الحمل الحمير شويه نعور رجع نعل الشيطان نقول واقيلا راه شاوي اللي مشات عندو راه البارح
البارح شت المشاش تاع الدوار خبره يعني ناكد لها المسخوطه واقله في بلاصه ما داير الدجاج محبر دايرت اذا واقله المشاش حقول انا كنقول المشاش تاع الدوار خبره سكتي يا سكتي يا خدوج ويلي يا خدوج ويلي شتي يا خدوج نقول لك واحد القضيه شتي باقي الله جابوه كيحطوه عرفت هاد الشيء راه ما فيه ميت كانوا باز ليك اخويتي كديتي تاكلي باز ليك الدوقي باش عرفتي تلقى جران ولا باش عرفتي لحم حمير ولا باش عرفتي لحم مشاش واخويتي كي درتي تاكليتي راش غنقول لك راكي كابابل ماي لا لا كابابل انا راه شبعت شوف شبعتني بغيت اليوم دقه ان شاء الله وبين ما طيبش باقي فيه الدم على قلب الطيابات ويلي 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 بتلي مع دقاق بتلي مع دقاق بتلي مع دقاق انا بقات فيك يا عمي الدرهم اللي عاطيه بقات فيا الكادو اللي جايبه ما شبعت عندك لا في حلوه ما شبعت في الدجاج ما شبعت عندك حتى شي حاجه بقيت عا كنشوف عا كنشوف ترزيد ترزيد في 100 درهم فراجة زينة لد حاجة تحمر لوش ويلي عسكتي سكتي يا نورة عسكتي عسكتي انا بغيت لقي دقة يا ربي تسبح ديا سير ندعي لراسي جابني جابني وقال ليك عرس ما دايرش بحاله في الدبر ولا انا حقا نسيت الطيابة هي مسعودة ويلي لك الطيابة هي مسعودة عسكتي اليوم نبعتو في السبيطار كنا تالي ديها ما غاسلها ويلي بق قلت لك تهز بالويل ودخلت من الطيب وجيتيها قالت لك ما خصنيات قلت لها كي يدعي عليه كعك الصقع سكتي عليا سكتي عطاك دقة سكتي يا ويلي يا خدوج غتعق فيني وكليت اللحم بالبرقوق ويلي وملق وتقولي طيب بزاق الحمير وتقولي غامسينو في الزيت ديال الكواميكي ولا ديال الماطر ولا ديال الطونوبيلات وكوكو هكاك ملق ويهود داك الكوكو سكتي عليا سكتي عليا خدوج عجبتيني سكتي عليا ويلي سكتي انا وراها سكتي ويلي وانت الا كانت عندك الصقعه هي الطيابه سكتي دابا يسمعني شي حد من هنايا وراك انا بايل عليه غيجي على مزيناتو وجا على مزيناتو عليا يخبر الباب شقف خدوش ويلي خدوش يستحم ليا في عقلك سكتي عليا الناس يشوفوا فينا سكتي كلك هادو داربين عشا قريعات سكتي عطاك مصايبة هكا خدوش اخر مرة بقى نجي معاك شي عشا خدوش وعجبتيني انا معجف وديتي تعج فيني لطيفة وها لطيفة ها انا رقية كي دايرة ولا بس ربي يخليك ولا ما كاينش هاد الشراج كاين مخبارك شو يا ويلي يا الصقعه واش كاين انت راه مثل العربي جايين اليوم في الخطاب راه نقولها وانا عاس عليهم يا ويلي وانا راه حاسب عليهم انا هاد الساعه راني عاس على منى قال لك جايبه الفراش جديد يا ويلي شلي ما جايب على الدار الزين راه كامل تقابي ما تعرفش راجه من طواقي اش نقول لك نعم شوف يا الصقعه بنت خديجه ما تكون هذاك جايه معاه ويلي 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 تشوف اش لابس ويلي ويلي وراني نشوف صيغاني بانو يمي كوز زعما يقرا معاها على هما يخلوهم يدخلوا المدرسه بالمقصبو يا ويلي على المدرسه المدرسة راه دخل عابي قاصون انت الاولى ويلي حشوف شوف تشوف الكراية الجداد عم طاهر راني كنشوف شوف يا الصقعة وشادين لك باليدين راجلي من يخرج معاهم الله يدير بينه وبينه ميترو وخارجة ودايرة يديا في يدي الحبيب ديالي وخارجة ودايرة في يدي في يدي الحبيب ديالي خايفة هاد بناتي ضحكوا عليه انت شوفي سميرة على جلابة جديدة ولا غزالة يا خيتي يا ويلي ما نطلع ليها ويلي قرطيطة ما تحكمش والحوايج راه عندها فلوسهم والعربي من الحانة طلع العادي ما خلصات راه عندهم شي كريدي من العام اللي فات يا ويلي على هاد الكنز تي وعندها الوجه ويلي شوف يا عزيزة شوف ومالها
اغلاط طعم اللور. ويلي يا ويلي، كون راه تاكل واقف. راني سمعت الاذاعه واقيله اذا قال لك اللي ياكل واقف يا ودي داك الشغل تحت. انت يا اختي والله لا بقيت جلست انا ولينا ناكل عواقف. راني وليت كعوقه مسلوق. يا ويلي الصقع. ويلي الصقع. شوف شوفتي شوفي سمع سمع عاد سمع عاد. نعم لطيفه لاباس لاباس. وبا انت يا بنتك لابسه واحد العبايا هدارت مع الدوله لسه تصايف. فين تكون غادا؟ راه غادا تسبب على عيننا التراجم. هاكا ما تكونش معنات عليا. والمعنى عليك الحادرة عينيك. والله انا بقات فيك. والله انا بقات فيك الحرامية. الله ينزل عليك النعلة الله يلقيها لك. هاكا حلا زحلة. تهجري علاش كضحكي؟ يا ويلي يا خويا باقا ما يتشاف فيها الدرب. باقا الخطر ما جاوش. يا ويلي احنا غادي نشافوه ما باقي ما جاو. ويلي نعم وسمحت صرخك راسك نايم؟ دخلي سخ راسك. يا ويلي دخلي سخ راسك شوية. يا ويلي راه سولتك مالك يا خيتي؟ ايوا لالا من احنا دخلنا للسوان وقالت لي جارتي سعاد راه راجلك بيت مع الشيخة جميلة. واق جمعي دلقوشك بزاف عليك راجلي مي باش في دار غير داره. كيت لي هرس عليها الماعن. سمعي 10 ثانية يا منوادر اللي صلخني راجلي ما يفوتنيش. كيت لي بات عند الشيخات. ويلي ويلي باقا نجي نطلع عليك. ما تقص الحرامي.